وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة تحت العرش يوم القيامة: القرآن يحاج العباد له ظهر وبطن والأمانة والرحم، ألا تنادى من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله الصادق الأمين، صاحب السعادة والفضيلة، رئيس الحفلة وإخواني المتحابين في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علي حيث كنت فيها بين أيدي إخواني الطلاب، فأريد أن أقص أمامهم كلمات عديدة حول الموضوع: فضل القرآن الكريم. أيها الحفل الكريم، أيها الإخوة المتحابون في الله، القرآن ما القرآن وما يدريكم ما القرآن؟ هو تنزيل عزيز من ربي وربكم ورب آبائكم الأولين، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، يتجمجم دون نضاعته وبراءته وفصاحته وبلاغته مصائر العالم وخطباء العرب والعجم، حتى أخرج ناطقهم وغيث شقاشقهم. أولم تسمعوا ما قال أفصحهم وأبلغهم الوليد بن المغيرة عندما لامست آذانه كلماته الطيبة: والله إن له حلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أصله لمورق وأعلاه لمذنب وما هو بقول بشر. أيها الإخوة المكرمون، إن القرآن كتاب أحكمت آياته من لدن حكيم خبير، يضرب به أقواما ويرزق به آخرين، يتكفرون حكمه حكماء الشرق والغرب، وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء، وهو الذي يتدفع من استنباط أحكامه ومسائله الفقهاء الجهائل، ويتلجج فرسان العلم وفلاسفة العصر من أقصى ما هواه وتهذيب النفوس وتثبيتها ولوائح وتعليمات تربية العالم، وهو الذي لا يخلق عن كثيرة الرد ولا ينقضي عجائبه، ولم تنتهي الجن إذ سمعته حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. يا إخوان الإسلام، ألم يكفنا فضلا ومكانة للقرآن أنه منزل من رب العالمين لا ريب فيه ولا شك ولا امتراء، منزل على أفصح من نطق بالصاد، نزل به الروح الأمين، وما أحسن ما شبه به الله عز وجل حيث يقول: من شغلها القرآن عن ذكري ومسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين، وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. أيها المستمعون الكرام، ألم نعلم أن خيرنا من تعلم هذا القرآن وعلمه، ومن قرأ حرفا به فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. ألم نعلم أن من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إليه هدى إلى صراط مستقيم. ألم نسمع كيف بشر ملائكة الرحمن لما سمعت هذا القرآن؟ قالت: طوبى لأمة نزل هذا فيها، وطوبى لأجواد تحمل هذا، وطوبى لألسنة تتكلم بهذا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا ونفاد غمومنا وهمومنا
أجمعين. اللهم أسبق علينا به النعم وادفع عنا به النقم، وأنزل علينا به القلل وألبسنا به القلل، فإنك على ما تشاء قدير، وأنت نعم المولى ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.